من تراثنا الشعبي. جدي وجدك قالوا زمان للحواديت اشكال والوان، واحنا الليله هنسمعكم حواديت عايشه في كل زمان، فيها حلاوه اهل بلدنا ورجوله وحب وطيبه، والحواديت تعشقها ولادنا لما بتحكي كل عجيبه، فيها حلاوه اهل بلدنا ورجوله وحب وطيبه، والحواديت تعشقها ولادنا لما بتحكي كل عجيبه، حواديت أجدادنا بتحلو وهنسمع ونعيش في الجو، حواديت أجدادنا بتحلو وهنسمع ونعيش في الجو. بس إن شاء الله اللي سمعنا ما تقولش عليها ملتوتة، بس إن شاء الله اللي سمعنا ما تقولش عليها ملتوتة. توتة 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 هادي معادي حدوتة، توتة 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 هادي معادي حدوتة. حواديت شعبية. حواديت شعبية. التأليف والألحان أحمد عبد الفضيل. كلمات الأغاني عبد المنعم كاسب. الغناء عبد الرزاق إبراهيم. يرويها لكم أحمد أبو العنين. إخراج خالد منيب. كانوا يا مكان يا سعد يا إكرام، وما يحلى الحديث والكلام إلا بذكر المصطفى خير الأنام. كان زمان في سالف العصر والأوان راجل ولا كل الرجال، سامحيني يا بنات في النوادر له حكايات تنقال. هو جحا، وجحا كان عنده ولد، وكان الولد صورة مسقوطة من أبوه، لكنه كان فيه عرق ما تعرف له عرق هبالة ولا ده عرق استهبال. وكان جحا في كل مكان يورد عليه يقول ويشعر في الولد، تقولش يعني ده الولد هيكون في يوم ابو زيد الهلالي ولا عنترة ولا فارس من الفرسان. في يوم لما ضاقت بيهم الاحوال بص جحا حواليه يشوف مين راح ينجده، ما لقاش قصاده غير معزة هفتانة عدمانة الصحة وهلكانة رجليها خشب الورد او عود حطب ناشف، وعليها رقبة ملوحة تقولش رقبة ضفدعة كحيانة من العصر الحجري، لا بتمأمأ ولا بتنقنق ولا كأنها في دنيا المعيز تنعد معزة من المعيز. بصلها جحا بصة وليها معنى، وشاور عليها وقال المعزة دي تنباع. يا ندمتي هتبيع المعزة اللي حيلتنا؟ امال هناكل منين يا ام الغصن؟ ده بدل ما تتشملل وتهز طولك وتطلع تسعى على رزقك. لا كلام زيادة مش عايز، المعزة دي معزتي ومحدش هينجدنا ويفك دقتنا غير انها تنباع. ودي يا اخويا هتجيب قد ايه في السوق؟ مش اقل من 15 دنانير. حوش يا حواس، دي نهار ما تجيب 10 دراهم تبقى بيعة وكسبانة. اصلك جهلة وما بتفهميش في المعيز. يا راجل
يا راجل اكفي على الخبر مجور وتلم ما تفضحناش. ام الغصن لم لسانك السعادي والا ايه؟ والا هتقمص وافوت لك الدار واروح مرجعش. البلد اللي تودي. الله يسامحك، لكن برضه هبيع المعزه وبتمنها نفك الازمه شهرين 3. ومين بقى اللي هيتشطر ويسحبها السوق عشان يبيعها؟ مفيش غير الشملول البهلول اللي ما جابت زيه ولاده. مين؟ ابنك غصن ولدي اللي حزني عليه، هو اللي بيفهم في البيع والشراء، وما حد يقدر المعزة ولا يبيعها للي يقدرها غير ابني حبيبي ودراعي اليمين وعكازي اللي بتسند عليه. يا ولد يا غصن. نادى على الولد، جه الولد يجري، تقولش عنتر زمانه وجاي لب الندى، ولا ده جنكيز خان قائد جيوش المغول ماسك في ايده عصاية وعاملها قال يعني سيف، داخل معفر مجفر وخفه على قده. صرخ كما التنين، اترعبت ام الغصن. جيت لك يا ابويا جحا، جيت لك وسيفي في يدي. اؤمر يا ابويا جحا، اؤمر يا ابويا وامرك مجاب. يحرسك المولى يا غصن يا اخرة صبري. روح. عايزك في مهمة ما يقومش بيها غير الرجال. عرفت يابا تختار. تفهم يا غصن يا ابني في البيع والشراء وفي النزال والحرب. اؤمر والغصن ينفذ. ازرغت يا ناس، ازرغت ولم الناس عشان يقولوا ام الغصن من الهنا اتجننت. ايه رايك فيا ياما؟ اشوف فيك يوم انت وابوك. وايه رايك في السيف؟ اسم الله، ماسك عصاية غالية وعاملها لي سيف. إلهي تحس رقبة اللي في بالي عشان ارتاح. صبرك يا ولية يا ولية، صبرك. لما الرجال يتكلموا الحريم تسكت. سكت يا اخويا، كلم المحروم. شوف يا غصن، ما انت عارف يابا ان انا نظري على قدي. طيب اسمع يا فلذة كبدي. زعق زعق يابا عشان انا سامعك طشاش. يا اختي جاتها نايبة اللي عايزة خالف. عايزك يا غصن يا حبيبي تنزل لحد السوق اوي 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 اوي، تاخد معاك المعزة وبيعها للتجار. ابيعها وابيع ابوها كمان. بس اوعى حد يضحك عليه، دي معزة متأسسة ومتربية على الغالي. ولا برضو حد يضحك عليا يابا، ده انا اللي ضحكت على الابلسة. هبيعها وبيعها ما تحلمش بيها، لا انت ولا امي ولا جدي الله يرحمه. يبشبش الطوبة اللي تحت دماغه، ده ياما دعالي وقال لي روحي يا ظريفة روحي، الهي ما يربحي. اتكتم يا ولية. قول لي يا غصن، ايوه يابا. تفتكر هتبيعها بكام؟ لا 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 لا، انت تسيبها على الله وعلى الغصن وتحط في بطنك بطيخة صيفي، وثق وتأكد ان الغصن عنده مواهب مدفونة خصوصا في البيع والشراء. اربطها لي بالحبل. ايوه حط لي بقى الحبل في ايدي وادعي لي واتكل على الله. مشى المحروس وجاري وراه المعزة يتمخطر، قال يعني تقولش الولد غندي. لمحوه على بعد 2 وكانوا لصوص، لاقوها فرصة عشان على الغصن يتسلوا، ووقفوا سوا الاتنين على الغصن يتفقوا. وايه اللي ساحبها وراه دي يا كمون؟ انا عارف يا ابو دراع يا اخويا. الله، دي معزة مسلوعة وبينها طالعة لسه من القبر، ودي عاوز يبيعها بكام؟ انا سامعه بيقول اقل من 5 دنانير مش هبيع. وايه رأيك في اللي يشتريها منه بدرهمين 2؟ يا راجل حرام عليك، قول نسرقها معلش. ونسرقها ليه ويقولوا علينا حرامية؟ امال احنا ايه؟ اقول لك شي، قول. تعالى نتسلى. هتعمل ايه؟ انت عليك تهوهو. نعم اخويا. تدارى ورا الواد الغصن وانا بكلمه. الدارة؟ واول ما شاور لك تهوهو. وبعد ما هوهو
هنلهفها. نلهف المعدة؟ وبشرفك انت ما هدفع غير درهمين 2. بس دي تساوي اكتر يا كمون اخويا. ما هي دي الشطارة يا ابو دراع. بس هوهو انت وسيب الباقي على اخوك كمون. يا غص يا شيخ تجار بغداد، قرب قرب تعالى ورينا بضاعتك الغالية أوي أوي أوي. ايه اللي معاك ده يا غص؟ معزة ولادة جلابة ومعروضة اهي للبيع. ألا فين المعزة دي؟ اهي. بتضحك ليه؟ هي دي معزة برضه؟ بتستهبل علينا يا غص. بص بعينك وشوف. دي كلبة يا ابني، ما تفوق لروحك وبص. كلبة ازاي؟ الله الله الله، مين اللي بيهوهو؟ اللي في ايدك كلبة يا غص. ساحب كلبة وعاوز تضحك على الناس وتبيعها على انها معزة. كلبة ازاي؟ فيه كلبة بقرون. دي وحمة يا ابني، وحمة. سامع؟ فيه معزة في الدنيا بتهوهو؟ لا تبيع الكلبة التعبانة دي بكام؟ والله العظيم 3 ابويا قال لي انها معزة. المعزة بتمقمق ولا بتهوهو يا غص؟ ها؟ بتمقمق. طيب ازغدها كده. اهو. شفت؟ اديها هوهوت. تبقى ايه؟ كلبة. حلو. تبيع الكلبة دي بقى بكام يا شهبندر التجار؟ بتقول ايه يا سبع البرومبة؟ ما جابتش غير درهمين ياما. مين دي يا اخويا اللي ما جابتش غير درهمين؟ الكلبة. ولا انتوا فاكرين يعني عبيط وهصدق انها معزة؟ انهي كلبة؟ الكلبة اللي ابويا عطاها لي عشان ابيعها. كلبة؟ دي معزة يا شملول. مين يا ولا اللي قالك عليها انها كلبة؟ الجماعة في السوق كلهم قالوا لي دي كلبة، وانا سمعتها بوداني وهي بتهوهو. انت يا جحا قوم يا اخويا قوم، قامت عليك حيطة وشوف خلفك المهبب. قوم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. انا قلت كده يا بنات ارجعكم كده لورا شوية واسيب لكم الحكاوي بتاعت زمان. تفتكروا كده الذكريات والحاجات الحلوة اللي كانت زمان اللي عمرها ما هتتعوض ابدا ابدا ابدا. وبرضه يا بنات قولوا لي في التعليقات لو الفيديو كده عجبكم. ان شاء الله باذن الله لو الفيديو عجبكم ابقى انزل لكم كل فيديو بكون بعمل فيه روتين. انتوا طبعا انتوا عارفين انا بعمل ايه، انزل لكم حكايه من حكايات زمان او الحاجات اللي كانت بتيجي على الراديو زمان. فقولوا لي كده يا بنات برضو في التعليقات، ولو عجبتكم ان شاء الله انزلها لكم. طبعا انتوا شايفين انا بغسل السجاد مسحوله يا بنات سحله بجد. حاجه غير طبيعيه يعني. انا قلت كمان الحق اعمل اي حاجه قبل المدارس. الفيديو ده يا بنات كان قبل المدارس، كنت يوم الخميس اللي هو قبل المدارس على طول. فانا قلت انزل لكم بقى تحضيرات ليله المدارس وكده، وبعد كده نفضى بقى ونقعد ايه نشوف البيت بقى ورانا أوي كده، والروتينات قوية جدًا، جدًا إن شاء الله الأيام اللي جاية بإذن الله. ف اللي طبعًا ما اشتركش في القناة يا ريت إن هو يشترك في القناة ويفعل زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد إن شاء الله هانزّله. وما تنسونيش كمان من اللايك الحلو بتاعكم وتكتبوا لي تعليق حلو كده زيكم. وأي بنوتة جديدة نوّرت قناتي نوّرتيني وشرّفتيني وحاجة تبسطني جدًا، جدًا إن أنتِ موجودة معايا بتتفرّجي على قناتي. بجد، بجد أحب أشكركم كلّكم على يعني لو أطول إن أنا يعني أقف قدّام واحدة، واحدة كده أشكرها، بجد دي حاجة قليلة عليكم. زي ما أنتم شايفين يا بنات أنا هنا كنت خلاص يعني غسلت السجاد كلّه اللي موجود عندي في الشقة. دي الشقة اللي في راس البر، فغسلت فيها السجاد اللي موجود عشان إن شاء الله بإذن الله عايزة يعني خلاص أقفّل الشقة وكده وأخلّص الحاجات اللي فيها. طبعًا أنا كنت عملت أوضة النوم وأوضة الأطفال، اللي ما اتفرّجش عليهم يدخل يتفرّج عليهم، كانوا فيديوهين قويين جدًا، جدًا، مشجعين جدًا. فأنا عملت الأوضتين كمان هاعمل معاكم الصالة إن شاء الله علشان كمان أفرش السجاد، وخلاص على كده نقفل بقى الشقة عشان الشتا جاي. فزي ما أنتم شايفين كده يا بنات خلاص خلّصت السجاد وحطيته على السور كده زي ما أنتم ما شايفين. هابتدي بقى إن أنا أدخّل التينات كلّها علشان بقى إيه
طبعا ياخدوا تشميسة حلوة كده وينشفوا بسرعة. احنا كنا هنا حوالي الساعة 9 الصبح او 10 كده تقريبا، مش فاكرة بصراحة، بس كنا بدري يا بنات، كنا قبل الظهر. فانا قلت اغسلهم بدري كده بسرعة علشان يلحقوا ينشفوا. انا نزلتهم من على الحبل تاني يوم الجمعة يا بنات بالليل. يعني انا خلصت خلاص يوم الجمعة بقى، انا خلاص نشفهم وبقوا تمام يعني. وبعد كده طبعا بعد ما خلصت غسلت البلكونة كلها يعني بالفرشة كده اللي هي بتاعتي المقشة، وغسلت البلكونة كلها ونشفتها وسبت بس السجاد ملاها مية تاني، بس مش مشكلة، بس كانت كلها مية نظيفة يعني. وخلصت البلكونة ان شاء الله باذن الله هنزل برضو معاكم التينات واغسلها معاكم ان شاء الله في فيديو قريب ان شاء الله. وكده يبقى خلاص بقى نقفل الشقة وبس يا بنات. هو ده كله اللي حصل في اليوم ده. فطرت معاكم ووقفت شوية اخدت طاقة ايجابية، وبعد كده غسلت السجاد ان شاء الله باذن الله. استنوا فيديو بكرة ان شاء الله باذن الله هيكون يعني تنظيفة قوية جدا جدا للصالة. حاجات كده من اللي انتوا بتحبوها والروتينات اللي انتوا بتحبوها المشجعة، استنوها ان شاء الله بكرة بإذن الله. بس يا بنات هو ده كان الفيديو، ان شاء الله بإذن الله اشوفكم في فيديو جديد على خير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باي باي.